والصلاة والسلام على سيدنا محمد. ونحن في بلدة عنجان نعاني من نقص حاد في مادة الطحين، بالإضافة إلى أعطال متكررة في المخبز الآلي. نضطر إلى شراء مادة الطحين من الريف الشرقي لحلب بأسعار مرتفعة، أجور تحميله ونقله إلى قرية، بالإضافة إلى نقله من القرية إلى أفران خارج القرية ليتم خبزه في هذه الأفران. تصل كلفة الربطة لل 55 ليرة وأحيانا لل 60 ليرة. ليش عم تخبزوا خارج المدينة، خارج البلدة؟ الفرن عندنا بالقرية أو بالبلدة معطل، إصلاحه دائما صعب، قطع التبديل غير موجودة، غير متوفرة في محافظة حلب. بالنسبة للفرن هو آلي ولكن قديم جدا، بحاجة إلى استبدال بعض خطوط الإنتاج الموجودة فيه. نضطر إلى نقل الطحين إلى أفران خارج البلدات المجاورة لتأمين احتياج المواطنين من مادة الخبز، ولكن هذا النقل يؤدي إلى ارتفاع في سعر مادة الخبز وتأخير الخبز على المواطنين، باعتبار انتظارنا لخبز كميات الخبز الموجودة في المطاحن أو في المخابز للبلدات حتى يتم تأمين الخبز للبلدة في عنجان. هل تستطيعون تأمين كمية الخبز التي تخبزونها بالأفران الأخرى طبعاً إلى كافة أهالي البلدة، مع أن وجود نازحين لديكم في هذه البلدة؟ طبعا لا، نحن عدد سكان البلدة يتجاوز 20,000 نسمة، بالإضافة إلى وجود نازحين عدد 2500 نسمة، حوالي 500 عائلة. نضطر يوميا لخبز 4 طن من الطحين، يعني بحدود 4000 ربطة يوميا، لكن أفران البلدات المجاورة لا تستطيع تأمين هذه الكمية. نضطر إلى خبز طن واحد يعني بمعدل 1100 ربطة، 1150 ربطة. دائما نعاني من نقص في مادة الخبز بحدود 2000 ل 3000 ربطة يوميا. يضطر أهالي البلدة إلى استعمال التنور تأمين مادة الخبز أو شراء ربطة الخبز من المحلات التجارية بسعر 100 ليرة أو 125 ليرة، أو ربطة الخبز السياحية إن وجدت. المشاكل الأخرى التي نعانيها هي مادة المياه أو تأمين ماء الشرب للمواطنين. يوجد في البلدة 5 آبار للمياه تؤمن حاجة المواطنين في حال تم تأمين التيار الكهربائي أو تأمين مازوت لتشغيل الديزلات، باعتبار التيار الكهربائي مقطوع عن البلدة لساعات وأيام وشهور بسبب المعارك الدائرة في المنصورة. مخرج التيار من محطة حلب جديدة لا يمكن إصلاحه بسبب المعارك الدائرة في منطقة البحوث العلمية. نضطر إلى تشغيل المولدات عن طريق مادة المازوت. يوجد لدينا 4 ديزلات متعطلة عن العمل، لا يمكن إصلاحها بعدم وجود سيولة نقدية لتلبية احتياجات المواطنين من مادة أو من مياه الشرب. نحن بحاجة إلى لإصلاح هذه الديزلات بحاجة إلى مادة المازوت بكلفة شهرية تصل إلى 1,000,000 ليرة سورية. يتم تأمين عن طريق بعض المتبرعين ولكن بكميات قليلة جدا جدا. نحن بحاجة إصلاح هذه الديزلات. حاليا يتم تشغيل ديزلة واحدة فقط لتأمين مادة أو مياه شرب للبلدة. نحن بحاجة إلى داعم لتأمين مادة المازوت وإصلاح هذه المولدات لتأمين مياه الشرب للبلدة. تصل كلفة صهريج الماء من خارج البلدة إلى داخل البلدة 1500 ليرة سورية إلى 1750 ليرة سورية تقريبا، وأحيانا يتم تأمينها عن طريق أحد المتبرعين ب 1200 ليرة سورية أو 1000 ليرة سورية لبعض العائلات الفقيرة أو للمساجد أو للعائلات النازحة الموجودة في البلد. الضيعة تعاني من نقص حاد في مادة الخبز، وبسبب عدم توفر الطحين وأعطال الفرن. أيضا أن الماء بحاجة كمان إلى
توفير المياه في الضيعة بشكل شح نهائي كبير. أولا تعطيل الديزلات، ثانيا المجلس المحلي عاجز عن تأمين متطلبات المياه بسبب غلاء الفاحش مادة سعر المازوت الذي يكون على المجلس، وبعدها لا يتعاون مع الناس في جمع جبايل المجلس المحلي للمياه، فهذا ما يجعل المجلس المحلي عاجز على تأمين ما يحتاجه من إصلاحات للديزل المعطرة ومادة مازوت لإشغال ما هو شغال وقيد العمل. اخونا بلا خبز البلديه الخبز ما اخذنا شيء. انا كنت في نهار فرد ما عندنا طحين، احنا امبارحه حلب لنجيب طحين، اولت امبارحه نيمونا في حلب، رحنا لطريق رقه لجبنا بالزور لدبرنا كم طن، الفرن عنا متشري خربان، رجعنا رحنا اضطرينا اخذنا الخبز على معاره، من معاره صرنا 7 ساعات لحسنا خبزنا ولا جايين حسبنا الله ونعم الوكيل وما بكفي، نحن بدنا 4 طنات او 5 وهلا نضطر نبيع الربطه 55 ليره وما بكفي، جبنا 1000 ربطه 1150 ربطه، نحن بدنا 5000 ربطه فحسبنا الله ونعم الوكيل. نحن صار فينا نبغى نشوف لقمه خبز، من 15 نهار نقطه مي انشحنا، رغيف الخبز صارت لنا في حسره، ربطه خبز 200 ورقه بتنباع، ولا ضل دين ولا ايمان، اتقي الله يا ابن الحرام يا بشار، الله لا يوفقك. الجوع قتلنا، الفقر قتلنا، عم نشحد لا عم ناكل، لا شغله، لا عمله، لا لقمه خبز، لا شيء، عجالنا ماتت من الجوع. نحن هون الكتيبة الأمنية في بلدة عنجارة عم نساعد المجلس المحلي في توزيع مادة الخبز على المواطنين لأنه الفرن عطلان، عم نضطر نوزع الخبز في السيارة للمواطنين مشان ما يضلوا منقطعين الخبز. الله ولي التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. في إطار جولتنا بريف حلب الغربي نلتقي اليوم مع مدير المكتب الإغاثي في بلدة عنجارة الأستاذ حمزة ليطلعنا على المعوقات التي تعترض عمل المكتب الإغاثي في هذه البلدة. أهلا وسهلا. أول شيء بالنسبة للمكتب الإغاثي أغلب الشباب تقوم بالعمل تطوعا وتقوم بكافة الجهود من أجل تلبية حاجات النازحين، فالنازحين وخصوصا بعد تردي الأوضاع في ريف حلب الغربي وخصوصا بعد تقدم الجيش في معارة وكنها حمراء والمنصورة أصبح ريف حلب الغربي يكتظ بالنازحين وبعائلات كثيرة، والمواد الغسيل تأتي ولكن الذي يأتي لا يفي بما هو موجود من عائلات، الكميات قليلة ونحاول قدر الإمكان أن نسعى لتلبية حاجات العائلات، ولكن النقص حاد في المواد فالذي يأتي لا يلبي المطلوب. طيب هل لديك رقم بأعداد النازحين ومن أين أتى هؤلاء النازحين؟ لدينا رقم من 170 ل 200 عائلة، لأن تعرف أن النازحين تأتي وتذهب، ولكن كل شهر نحن عندنا تجديد للنازحين، يعني عندنا تقريبا 170 عائلة نازحة في بلدة عنجارة فقط. وهل تقومون بتلبية حوائج هؤلاء النازحين؟ شهريا الجهد مصب للنازحين وما بعدها أهل القرية، فشهريا نحن نقوم بتقديم كل ما يأتينا ماذا تحب أن توجه رسالة إلى مجلس محافظة حلب وإلى الناس المختصة في مجال الإغاثة في مدينة حلب ككل؟ الأخوة في حلب نشكرهم على ما قدموه وهم يعملون جاهدين لتقديم كل ما لديهم، ولكن ما يأتي هو قليل جدا بالنسبة للموجود، فهناك أيضا بالنسبة لحديث الأطفال طلب كبير جدا، ولكن وخصوصا إما مفقود من الصيدليات وإما العائلات لا تقدر على شراء الحليب، فالحليب ثمنه غالي جدا.
واغلب النازحين سالنا عن اين النازحين، اغلب النازحين هم من معارة العتيق وفي المنكفة الحمراء، وايضا من ريف بن حمص كذلك في عجل، والسكري وصلاح الدين والشعار كمان منهم في ناس. شكرا جزيلا. اهلا وسهلا. كنا معكم في جولة إعلامية في ريف حلب الغربي في بلدة عنجارة، حيث أطلعناكم عن مشاكل التي تعترض عمل هذه البلدة. كان معكم أبو مجاهد مراسل شبكة شام الإخبارية عن حلب وريفها.